بون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبداو لي طاب سويفونت اللي هي الطاب ديفي فاكت ايبل. طاب ديفي بون نرجعو للتالنت تاعنا، نرجعو للتالنت كريت جوب جديد اللي هو فاكت تيبل. فوالا هذا هو. بون نسحق بور لو مومون، نسحق لي ديمونسيون تاعي بور لو مومون. هنا ما نحقش كاع لي ديمونسيون، نسحق بارتي من لي ديمونسيون. عندنا كوب، هذه هي لا باز دو دوني اللي حاطين فيها لي ديمونسيون، فوالا هي كوب، هذه هي كوب حاطين فيها لي ديمونسيون تاعنا. دونك لازمنا جوست نريكوبيرو الشيما تاعنا باه يعاود لنا لي طابل اللي كريناهم جدد. هذه كيما درنا من قبل ميم ايطاب. فوالا لو شيما تاعنا. بون هنا باه نخدمو لا طاب ديفي في ليكزومبل اللي ديناه. ما نسحقوش كاع لي طاب لي دومونسيون، نسحقو كالكو طاب باسكو ديجا لا طاب ريزولتا راه فيها كاع واش نسحقو، فيها كاع لي دوني. دونك اذا كنا نسحقو كاع لي ديمونسيون غادي نطلعوهم كاع. بور لو مومون غادي ندي ايتيديون، راح ندي ريزولتا منها شطالي مازال ما خدمنا عليها والو. بون توجور انبوت. بون توجور ندو تي ماب غادي نديرو لا ليزون بيناتهم. طري بيان فوالا. دونك هنا بور لو مومون غادي نكريو سورتي وحده اللي هي فاكت. فوالا لا طاب ديفي. طيب لا طاب ديفي قبل ما نخدمو لا طاب ديفي نديرو قبل ليزون بلي هذا نو ايتيديون سي هذا. فوالا هنايا بلي هذا لو نو ايتيديون، هذا ايتيديون اي دي ايتيديون هو لو ميم اي دي ايتيديون في لا طابل هذه، باه نقدروا ندو لو نو ديتيديون. طيب بون لو مومون ندو كونترول ا وماشي كونترول ا، ندي هذه ندير لا دات، ندير مودي، ندير ايتيديون وندير ريزولتا. اي فوالا نديهم هنايا. بون نزيد لو نون برينون تاع ليتيديون، نسحقوه. اسكو راه ريزيدون ولا لا؟ وسي نسحقوه على بالي تيديون. بون غادي نزيدو هنايا هادو هما لي في تاعنا، هما لي كلي اترونجير تاع لي زوتر طاب تاع لي ديمونسيون. عندنا كاع لي ديمونسيون راهم هنايا، وهذا هو الاي دي تاع لا طاب ديفي. هذا راح يكون الاي دي تاع لا طاب ديفي. طيب وراح نسيني عليكم اي دي. فوالا لا طاب ديفي عندها اي دي هذاك. طيب غادي نزيد لي ميزور، نزيدو لي ميزور تاعنا. دونك لي ميزور باغ اكزومبل لا بروميير ميزور هي لا موين، راح نخدمو عليها بزاف لنا. موين وغادي تكون لونغ مامو دوبل. فوالا دوبل غادي تكون دوبل. تري بيان غادي تدي الريزلطا تاعها، لا فالور تاعها غادي تديها بليزيور شون اللي هما. فوالا عندنا لي شون هنايا. بون من ليكزامان تي دي و تي بي نديرو اجوتي ونجبدهم نحطوهم هنا. فوالا اكزامان هذا نحطو تي دي هنايا، نحطو تي بي. فوالا اكزامان فوا par exemple 0,6 examen 0,6 plus un TD fois 0,2. هنا رانونتير 20 وهنا 0,2 تي بي fois 0,2. دونك هي لا سوم تاعها. بون هذه لا موين، هنايا درنا بتي كالكيل باش نخرجو لا موين تاعنا نديرو اوكي. طيب نورمالمون سي بون. راح نديرو غير هذه بور لو مومون كيما قلنا في هاد لي شيما تاعنا. لا موين هي هذه،
افيشي الموين هي هذيك لو كونت تاع ليتيديون راح نخدموه بالكوب ان شاء الله ابليكي اي اوكي بون لا سورتي راح تكون توجور في الكوب تاعنا راح نجيبو الكوب تاعنا نجيبو انستانس من الكوب بون اوتبوت بيان سور نديرو ريو فاكت ونديرو كونفيغوراسيون تاع لا طاب اللي هي لا طاب فاكت كريي سي elle existe très bien نديرو ليكزيكسيون تاعنا فوالا ليكزيكسيون vraiment sans problème كاين ان بروبليم هنايا نوت بيكاس جافا لونغ ممكن عندنا بروبليم هنايا راح نشوف واش هو هذا البروبليم نورمالمون هنايا كاين بروبليم هنايا شنو راه هنا البروبليم تاعنا اوكي disons toujours normalement son problème appliqué ok je sais pas où le problème هنايا donc exception bon كان عندنا بروبليم هذا البروبليم كان عندنا bon بديكوفريت بلي راها هنايا فوالا هذا ايتيديون انا دايرينو لونغ مامو يكون انتيجر اونتي يكون انتيجر بون فوالا باسكو هنايا هذا اونتي لازم هذا اوسي يكون اونتي لا ريفيرونس كلي بريمير يكون عند كلي بريمير كلي اترونجير لا كلي بريمير ولا كلي اترونجير يكون عندهم ميم تيب تري بيان نديرو ابليكي اوكي on exécute on reprend l'exécution et voilà sans erreur très bien maintenant la table des faits a été créée وراح تعملت بلي دوني تاعنا بون نعاودو هنا نديرو ريفريش et voilà نروحو لا table des faits voilà la table des faits تاعنا فيها اي دي ريزولتا اي دي étudiant date le nom d'étudiant est composé من le nom prénom est-ce que راه résident ولا لا بليس لا موين هذه هو حسبها روماركو بلي كانوا عندنا غير دي زونتي دوك رانا عندنا ميم دوبل باسكو علاه سي موين طري بيان دونك هذه هي ليطاب لي لا طاب دي في بون فوالا كملنا مع لا طاب دي في دونك ليطاب اللي موراها اللي هي لو كوب ان شاء الله راح تكون في الفيديو اللي راح نخدمو الكوب تاعنا ابري نديرو له دي رابور على الكوب اي ميرسي